السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم كسكسو بالخضر والقرعه معسله، كيجي بنين وكيوجد دغيا. كنتمنى تتابعوا معايا الفيديو. بسم الله على بركة الله. بالنسبة للمقادير، عندي اللحم، تقدروا تعملوا شحال ما بغيتو. عندي بصله مقطعه طويلة، عندي الحمص مرقد ليلة كاملة، مطيشه محكوكه، عندي القرعة الخضراء والقرعه الحمراء، اللفت مكور، التنجال، خيزو. هاد الخضرة هادي تقدروا تعملوا شحال ما بغيتو. وعندي شوية ديال الربيع، قزبر ومعدنوس، اذا كانت قبطه صغيرة ديال قزبر ومعدنوس احسن. عندي شوية ديال السمن، عندي شوية ديال الملحة، واحد الضامه ديال الزعفران، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال السكينجبير، وشوية ديال الابزار. وعندي كاس لا ربع ديال زيت مخلطه، زيت نباتيه وزيت الزيتون. عملت اللحم والبصله والحميص والإقامة كاملة والزيت، وغادي نخليه يتشحر شوية. من بعد ما تشحر اللحم مع البصله والحمص، ضفت مطيشه محكوكه وغادي نخلطها ونخليها حتى هي تشحر معاهم واحد 3 ديال الدقائق. ومن بعد ضفت المطايب وغادي نشد عليها ونخليها تطيب. بالنسبة للكسكسو، عندي كيلو ديال الكسكسو، ضفت له واحد شوية ديال الزيت ودهنته كامل بهذا الزيت. ومن بعد ضفت له الماء بارد، تقريبا غطيته بالماء، شللته بالماء بلا ما نعصرو، غير شللته حيدت ديك الماء وخليته ينشف بوحدو. هاد الطريقة هادي كيطيب بها دغيا. غادي نعملو غير 2 تفويرات، ومن بعد غادي نخليه ينشف 10 دقائق عاد نردو يطيب. ودابا غادي نوجد القرعة معسله. عندي القرعة عملتها بشوية ديال الماء، تقريبا نص ديال الماء ماشي بزاف. ضفت لها واحد شوية د الملحة وملعقه صغيرة ديال القرفه و4 معالق صغار ديال السكر، تقدروا تزيدوا اذا كان كتعجبكم الحلاوة. وضفت لها واحد شوية ديال الزيت وغطيت عليها وخليتها تطيب على نار مهيله. بالنسبة للكسكسو خليته 10 دقائق نشف مزيان من الماء كيف ما كتشوفوا. دهنت الكسكاس بشوية ديال الزيت وغادي نردو يطيب. غادي نعملو يطيب ونخليه الفوره الاولى نخليه نص ساعة. من بعد ما طاب شوية اللحم والحميص، ضفت اللفت وضفت خيزو وضفت مكور، والخضره يا اخرى غنخليها حتى الاخر حيت دغيا كطيب. بالنسبة للكسكسو، هذه الفوره الاولى خليته طاب نص ساعة. ضفت له واحد شوية د الملحة وضفت له كاس كبير ديال الماء، رشيته بالماء وخلطته مزيان. ودابا غادي نردو يفور، نخليه دابا غير ربع ساعة غادي يكون واجد. بالنسبة للخضره، من بعد ما طابت شوية ضفت القرعه، ضفت التنجال حيت هو دغيا كيطيب، يعني ماشي ما ياخذش بزاف ديال الوقت. بالنسبة لكسكسو، هذه الفوره الثانية والاخيرة ضفت له شوية ديال السمن وشوية ديال زيت الزيتون وخلطت مزيان. هذا هو كسكسو ديالي من بعد ما وجد. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.